دراري السلام عليكم. اليوم لقيتوني في هذا الطريق لواحد السوق خارج طنجة باش نتقداو شوية د الخضرة ونتقداو بزاف الجوطيه. المهم اللي مهتم بهذا الشيء هذا وكتعجبو الجوطيه بقى معنا حتى الاخر. اخوان حنا وصلنا لدخلة السوق اللي كتبقى تسمع دوا البق دوا البرغوت. نعم اسيدي، وتسمع اللي خص اللي عنده كوكوط خاسرة، اللي عنده عرف راسك وصلتي للسوق. دراري جبتونا كندورو، انا شريت واحد البياسه ها هي، ديك الساعة لقيت شي حاجة اخرى نصورها لكم. ها هي الايام الشورت اللي كانت كتشري لك الوالدة ديالك العيد، لبسوه كاع المغاربة. اخوان هذه هي القيطونه اللي غنضربوا فيها الكفتة، حيت ما يمكنش تجي حتى للسوق وما تاكلش الكفتة. مهدي ماشي قدامي وانا تابع. انا هنايا دابا ما بغيتش نصور لكم حيت خاص عندك نصور النساء ولا شي حاجة ديالي. وصانا على واحد الحاجة سميتها الهبيله، قال الا مشيتو عند الجزار قولوا له الهبيله، قلنا له انا غنوريكم شنو هي الهبيله. المهم الدراري هي هذه الهبيله كتجي كتشبه من الكفتة، وهي غير شحال لذيذة. اللي عرف البلاصة اللي كتجي فيها في الحاولي يقول انا هي النشاط ياك. الكيكه هي هاي نسمتك الخبار. من بعد ما تغدينا ونشطنا، ايوا جينا نتسخروا شوية الخضرة. ساعة ما كاينش شي فرق تقريبا، بحال هنايا بحال في الحومه، غنديوها من الحومه وصافي. هذا ما كيف ما كتشوفوا اخوت، شرينا واحد الليليحه واحد البطيخه وشرينا واحد التيشورت وراجعين بحالنا. احسن حاجة من هادشي هذا كامل هو اننا نشطنا مع الكومانجيه وكلينا الكفت. شي حاجة spéciale زعما في هذا السوق ما كايناش، الامور عادية بحال السفرة بحال في طنجه. الا وصلتوا لهنايا كنتمنى تكونوا مزيانين، يكون يعجبكم الفيديو. المهم ما تنساوش تدعمونا بال like commentaire share، المهم اي حاجة بغيتوها. السلام عليكم.